أحواتي خميني أخوم دحندكم. أنا سلامي أحواتي معري كنت أنا سلام زلقو سلام كتكون لينات من نقص بواتي هذي أستنع نستل دق أنستيات ملكت بالبلد أمالتي خمس قطنتي كابناتي الوسط قوة مكورة نشتي كافلكني لي أحواتي معري النار أي أزانا قرزي بالطعمية قنجو بونت أنا سل الجمر كواية بالطعمية قنجو أكري تأخل بحال بتقزع قرصي لو وصلك بالطعمية قنجو الجبركا دالي وصلك ما كم دق نشتي دالي دي دستلنا دالي وصي قرص صونتك بالطعمية يصبق الجوروخ ولكني دل حواتي معري بعد سل التطقم كل يرقصيني سلالهم كأن نقركن له كتقمالو سل دلخو إياه ولكن حواتي مجمرات عمي تتقم التيارين تتقم تلو على لا تتقميا تشط ليا مالتيو صحة عراو مزيان ينجزاء ولا حبش عليه جزاءين لكيلو سلستي حمسة أي الجزء لا تبني كأولجن قراريس انتني لو مشيت ويا مالتس بنشتي علباتات الأموال يشطوا مثلني ككم عقم خاخا الساكن سلت شتيات زي حاجة زي أطم إن حواتي ما معاري رأيها همزي أجير سريحة يتقم لخو يبلكن خمسة قد أنت لخون كنت تقمكن يا مسلي تجير يلطحن لهم مسلي تجير كالي يلطحن حد سواء تلا لنتني ولوين أو تلا بفري قرطماوين 4 5 3 أو تلا قرطماوين جن أنا ندعي شتو ده سيب لي شتو ده سللي بلنس بتصابو جيرة بسليت جيرة طحينة بتصابا جيرة يلساتيو دمو جن هم جير كايل ستلا لي نتني وبينو خطوال على هالخي سليت جير كاطحين كا خط قمل هالخي بزحلو لي نتلو مالتيو ناب سليت جير كاي قنجو أنا خزيت حنا الأخرى يعني تيكو أوي متحن طرطر لا ولا أوي متحن سليت كن دخيمة تطحين رأيو دس كل كوين تطحينه للس زيت المسلي وطا بزح قوات اللو قوات المسلي الوطا سليتو على والو ويدي قوات كاولو لتيلقن اللو بزح قواتي الوطا دقيق قبل كاخطحنا تلخا زيت المسلي وطا لكن أنا بطعمي يقونجو بطعمي كابت حسوب لعلي أنا الوعليس أبيني رخشا وخزئية له واتبيني رخشا هذي كأولا مقوي بطعمي لبلع بتلي مقوي بس ما أنبؤنت سويلي التميكا عصرت جزيل التميكا طعمي مبلعي أن حواتي معاري مكرو لعموتات كنت كان طيقة إنه زي بي جنيل كان مالتي خاوخ جزاء الكنيل جزاء بيل كنت هتقمع وتأي منا مغطانك أنا خزبونت أو كل التقنية لو طريق له بالطعم يقنجو بالطعمي رأيه طحني لحد ميوقن طرطري لأوي لي تطحنا قن قنجو تطحيني ولا أتللوات ولا عيخة قن كانوا قن بزح انتن صبغ إخواني أنا خزي دحر خلتك إذا قالتات يلا ميدا يمي مجمرة بشتو تسألي يعني رقن قنجو تلوم ريخة من ما يبلي متصابة سلالحوس هذا ملعقية صابة كأول السكر نشتي فرق ملعقية كأو حد ملعقية لخو وجيرة بس بيصيّة مالتي بموق وما يجيرة أبزق اللي نشتي ما مقبلة بموق وما يجيرة أي بس بيصيّة حواتي معري إنها تتقم إخن لو تختار إخوالي إخن كتب مسجناني إخن لا أرقد أني أيب بتعمي إخن كتب مسجناني التوسنا ولا العموتات كنا متقلي لكن أو جزا خن طحنا بيلكن ساليت جيركن مقرأ مقولة مبلعي صونت كال غرس صونت كال متحز أيو بتعمي وانجل جور صونت كال بتلي دالي بتعمي له صبانت قرمي لني تمسجن خزوكا قديم كحد قوية أخلني ورحت تغيمة كأوتل دل خوار خيبني أخوها لا تأخلني ياي لكن الناس خن لا تتقمالو وتختار أخوان لي خن حواتي معري رأينا أنا بس أبي لخزا انتني قب بلخصتي أي خزي كأوزي أستي خلاص راح خاطأت تلخا موتشا اشتي تنقص بالقالة مستميكا لو زروز كاملتيو إنه بس ترى دحنا خنا اللي حواتي معري تتقم أخن
بتعمي قنجل سونت كاتتقما تتقما يبلكن رأي أنا زبرت قيح يزقب يبلا اللخ أنا